احنا مولعين، احنا مش طايقين اللي بيحصل. احنا ما بقتش تفرق معانا الحياة والموت، كلنا مشاريع شهداء من اجل فلسطين ومن اجل مصر. لكن في ادارة الازمة تعالوا جمد العلاقات، استدعي السفير واطرد هذا الكلب خارج مصر، خد اجراءات عملية. احنا وراك، احنا وراك يا ريس، احنا وراك، ودي قضية حياة وموت بالنسبة لنا. من اجل مصر مستعدين كلنا نموت. ان شعار ما اخذ بالقوة لا يسترد الا بالقوة هو الشعار الصحيح. هؤلاء مجرمين، هؤلاء قتلة. لدينا اتفاق نحن نختلف معه، هو اتفاق مكمل للدولة المصرية. فإذا كان هذا الاتفاق لم يعد له محل من الإعراب فعلينا أن نمزقه من أجل الأمن القومي المصري والعربي. لا نستقبل لدينا فقط ما هو واجب إنساني ووطن، إنما فرض الأمر الواقع على دولة نازية هي رئيسة الاستعمار الماضي وحليف استعمار حالي، وهي حليفة كل استعمار لتصفية المنطقة، ومصر هي الجائزة الكبرى. هم كاتبين وقايلين هم عارفين بيعملوا ايه. هو اللي بيحدث في ليبيا بمعزل عن اللي بيحصل كان في دارفور، عن اللي بيحصل مع سد النهضة. كل واحد إدارة واحدة. وأنا آسف أن أحدثكم للمرة العاشرة في هذا، وفي ظل تواطؤ إقليمي للأسف يسقط الكثيرون بتطبيع مذل. احنا موقعين الاتفاق من أكثر من 50 سنة، وهو موظف في إيد الشعب المصري.